السلام عليكم، مرحبا بالجميع. الفيديو اللي غادي نشارك معكم اليوم واحد المقترحات ملي كان يكون عندنا شي حضور، شنو كنقدموا في كمقترحات يعني في البوفي ديالنا، ولا حتى هكا المقبلات. هادو مقبلات ملي كيجيو عندنا الناس اللي عرضناهم، يعني اول ما كيدخلوا كنقدموا لهم هاد المقبلات. هادو راهم ساهلين بزاف. عندي العجينة المورقه كنشريوها مستطيله وكنديروا فيها les saucisses وكنبقاو نلويوها، وفي التالي كنقطعوا على هذا الشكل، كندخلوها للفران. يعني طريقه سهلة. لو كان جيت ندير معكم هاد الوصفات راه غادي يكون واحد الفيديو طويل فيه ساعة تقريبا. ان شاء الله غادي نحاول ما امكن ندير معكم هاد الطريقة، ولكن نحاول نختصر الفيديو. صافي ملي كندخلوهم كنخليهم يبردوا شي شوية. عجينه مورقه، les saucisses، صافي كنقدموهم مع الكيتشوب. عفوا، كنقدموهم مع الكيتشوب ولا شي حاجة، والحضور اللي كيجي كنقدموا له كندوروا عليهم هاد المقبلات. صراحة رائعين كيجيو هاد الشكل هذا. ان شاء الله غادي نشاركو معكم. راه طريقه سهلة سهلة غير ولكن المنظر ديالهم وحتى المذاق جميل رائع لذيذ بزاف بزاف. غادي نمشيو نشوفو دابا مقبلات اخرى. يعني كنوجدو حتى ل3 حتى ل4 حتى ل5، يعني ما تجي الوجبة الرئيسية حتى كتكوني شبعتي. خليكم معنا باش نشوفوا في اخر فيديو عندنا اكلات تقليدية. هنا هاد الخبز هذا كيتباع مقرمش، كتشريه كيتباع جاهز فين ما مشيتي في ال supermarché، وكتكون عندك les salades، salade ديال الطون او salade ديال البيض المسلوق او salade ديال اي نوع من الحوت كتصاوبي به، او حتى الكفتة بحال هكا، كفته كتسوطيها مع شوية، غير كتسوطيها غير بوحديتها، كتخلطي معاها شوية كيتشوب او هذا. هنا كنحضروا هكا كان فرماج، جبن او زيتون، او هاد المطيشه الصغيرة تاع les tomates cerises، وكنحضروا هكذا اللي كيجي كياخذ او كنقدموا لهذا. هادو هما المقبلات. حتى هذه عجينه مورقه كنقطعوها كطيب حتى كنعمروها من الداخل، كتجي حتى هي زوينة، كتجي رائعة. انا قلت لكم دابا فرجتكم على هذا الشيء. الا جيت ندير معكم من الاول غادي يكون الفيديو طويل، والناس ما كتبغيش الفيديو الطويل، هذه حاجة مؤكدة. داكشي علاش كنعطيكم يعني هكا بالهضره تقدروا تصايبوا بالمنظر، ملي كتشوفوا وكنعطيكم هكا فكرة بالكلام، يعني كتقدروا تصايبوا. هذه عجينه مورقه كنقطعوها بالكاس صغير وكتنتفخ وكنحلوها وكنعمروها حتى هي بشي salade او شي حاجة. هنا حتى هذه عجينه مورقه حتى كنطيبوها، حتى كنطيبوها وعاد كنعمروها. ها هي هنا هذا غير toast brot عادي كنعمروه بالفرماج وكندخلوه الفران يتقرمش. هذا واحد الكروفيت الكارنال صغير، كنسوطيوه، كنشريوه كيكون طايب، كنديروه شوية ديال المطيشه شوية ديال المعدنوس، وكنعمروه في هاد الوريقات ديال الويتلوف اللي باللغة العربية سميتها الهندباء. يعني كتعمروه باي ورقة ديال السلاطه او ديال الكرنب، يعني ما نظنش هاد ويتلوف سميتو. صافي هذا كاقتراحات، يعني حاولت ما نختصرش معاكم باش ما يجيش الفيديو طويل. يعني الا جيت نصايب كلشي راه خاص وقت طويل بزاف. صافي هنا كنبقاو نقدموا للضيوف ديالنا المقبلات، يعني ما كتجي الماكلة الرئيسية حتى كتكوني شبعتي. غادي نشوفوا الماكلة الرئيسية اللي قدمنا، غادي نشوفوا واحد ال dessert، وغادي نشوفوا واحد الاكلات مغربية تقليدية ما يصح الا الصحيح. خليكم معنا. هذه الطابله ديالنا، هاد الديكورات كلشي ديال اكسيون، هذيك la nappe الكحله simple، وهذيك la nappe اللي جاية كتشعل بحال هكذاك حتى هي كلشي راه كيتباع في اكسيون. هذيك الاضاءة حتى هي في اكسيون. السريفتات حنا صايبناهم راه كتدخلي هذا كتصايبيهم بيديك. المهم كلشي راه كيعرف اليوم كيصايب دوك السريبتات بحال هكاك. صافي المهم الناس اللي قراب عليكم اكسيون عفوا. انا راه مازال ما فطرتش، كندير معكم هذا الفيديو مازال ما فطراش. هاد الاكلات راه شهاوني الصراحه، ما عرفت باش نبدا. وهذه هي الطابله باش يعني كيفاش كنقدموا الصحون بالفرشيطه، الكيسان. هانتوما شوفوا، المهم عطاتكم واحد الفكرة كيفاش كتقدمي الصحون مع les fourchettes وداكشي. والاكل الرئيسي هو هنايا هاد ال crevettes طايب في la sauce. وهنايا اللي ما كيبغيش الكروفيت كنعطيو له يعني des croquettes تاع الفرماج او des croquettes تاع الحوت. هنايا هاد الخضر مرافقة مسوطيه بوحديتها، خضر اي نوع من الخضر تسوطيها وتقدميها. دابا غادي نمشي نشوفوا ال dessert اللي غادي نقدموه من بعد. هنايا هاد ال dessert كتقدري تصايبيه راسك او تشريه، تقدري تصايبي اي طارطه او تشري او تصايبي. المهم هاد الاشكال كيتباعوا جاهزين، او تقدري نتيا تصايبي les tartes في الدار، يعني كلشي ثلاثة ديال الاشكال ديال les tartes وتصايبيهم. كيبقى كتختاري واش هادي ولا هادي ولا هاديك الحمراء، يعني كنديروا ثلاثة ديال الانواع وكتختاري اللي بغيتي، كل حاجة كتاخدي منها شويه. اجي دابا نمشي نشوفوا ما يصح الا صحيح. وهنايا اكلات مغربية اصيليه، الخبز، فلفل طايب، الله الله، والسلطة ديال الخس والزيتون على الانواع، والدجاج عندنا محمر ما يصح الا صحيح. حيدوا كاع داكشي في الاول، انا عطيوني هادشي. صراحة كلشي زوين، كلشي الاكل تاع ربي سبحانه زوين، الله يدومها نعمه يا ربي، والله يكثر الخير على مالين الخير. هنايا هاد الدجاج محمر، هاد الدجاج من نقول لكمش كنت معروضة عند العائلة ديالي وكليتو، زعما تقناتو مولاتو تقناتو، قلت لها راك تقنتيه. هنا فاش تحمر وهنا فاش قدماتو، طريقه التقديم حتى هي زويونه، الله يخلف عليهم عائلتي. ما غاديش نقول اسماء لان باش حتى واحد ما كيبقى خاطرو. انا عائلة كلشي كيتهلاو فيا وكلشي كيعرضوني الصراحه. الا بقيت نقول شكون هذا شكون كيتفرجوا على فيديو هادي وكيبقى فيهم الحال، لذلك غادي نقول عائلتي، ما غاديش يعرفوا شكون مول هاد الطبق، مولاه غادي يعرفوا. فلفل طايب، الله الله، هذاك علاش كنحماق، هذاك التكتوكه والزيتون والسلطة والماس، الله الله، الوالماس اللي هذا. وهذا الطبق، هذا الطبق الرائع تاع اللحم بالبرقوق والمشماش والبيض المسلوق واللوز، والله الله. شوفوا تبارك الله، راه شتي كندير المونتاج، الساعة راه الصباح 9، مازال ما فطرتش. عرفتي غنقول لكم، اللوز، البيض المسلوق، اكلات رائعة رائعه. وصراحة شوف تبارك الله، هاد حتى هي عائلتي، ما غاديش نقول شكون مولا الطبق، غادي تعرف راسها. عائلتي كلهم كيتهلاو فيا الصراحة من الالف الى الياء. كان الله يخلف عليهم، الله يكثر خيرهم. صراحة كنت قدمت معكم هذاك في اول فيديو، كنا احنا صايبناه هنايا، على كنعيشوا على برا المغرب هنا في بلجيك. وهنايا بعد ما ناكلو ما نمشيوش ناكلو نعسو، ضروري نمشيو لواحد هكا واحد ال parc. هذا مازال غادي نشارك معكم هذا ال parc، عندنا مشهور في بلجيك. كيجيو له ناس ملايين ولايين وكيكريو فيه، كيجلسوا فيه، فيه بزاف تاع الانشطة تاع هكا الرياضه، كتقدري دير الرياضه. نفرجكم حتى داك les campings اللي كارين فيهم الناس. راه عندي كلشي مسجل، خاصني غير ندير المونتاج. المونتاج كياخذ منا 3 السوايع حتى 4 السوايع، راه نص نهار كيمشي لنا في المونتاج. لا اله الا الله وكان محمد رسول الله. كنقول لكم شكرا الناس، سمحوا لي، عفوا، راه البرد ضربنا البرد، رحنا في ديسمبر، البرد بزاف. هذا ال parc هذا اليوم 13 ديسمبر 2023. ان شاء الله ربي يلقاكم الفيديو ديالنا في احسن الاحوال، ونتمنى ربي يحفظكم من البرد، رحنا في فصل الشتاء. والناس اللي كديرنا like واشتراك كنقول لكم شكرا، تعاليق الطيبه، شكرا بزاف بزاف. اي واحد دعمنا like، اشتراك، تعليق، كنقولوا شكرا، الله يجازيكم بالخير. وانتظروني في هذا ال parc اللي غادي نشاركو معكم، مصوره غير كي ما درتلوش المونتاج. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو الاول، اكلات هنا ديال برا في اوروبا، اكلات مغربيه، الحب كيبقى الاصل دائما. شكرا على المشاهده، الى اللقاء.